الاهلي في خلال الفتره دي، وركز معايا ابوس ايدك، لعب 16 مباراه في 55 يوم، ولو حبينا نشغل دماغنا ونعمل فيها اينشتاين شويه هناخد ال 55 يوم ونقسمهم على 16 مباراه، هتلاقي الاهلي كان بيلعب كل 3 ايام ونص مباراه. برافو عليك. المشكله هنا ما كانتش في انه بيلعب كل 3 ايام مباراه، المشكله الاكبر ان الاهلي فاز فيهم كلهم من غير اي هزيمه ولا حتى تعادل، لا وكمان فرق عن بيراميدز ب9 نقط، ده قبل ما الدوري ينتهي ب3 جولات، بعد ما كان الاهلي محتاج يفرق بنقطه واحده بس. انت لو مش فاهم معنى الكلام ده ايه هيبقى عندك مشكله في خلايا عقلك الا تنكري. ايوه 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 ايوه. يا ابني بقول لك ان الاهلي لعب 16 جوله في 55 يوم، يعني دور كامل من الدوري في اقل من شهرين، وكسبهم كلهم. انت متخيل ايه يابا؟ لسه ما عرفتش الظروف جات لهم ليه؟ ده حتى يا جدع رئيس الليجا بنفسه طلع يقول لك بطوله كاس العالم للانديه 2025 هتكون اجهاد على فرق اوروبا. طب ده يتقال له ايه بذمتك؟ حاول اضرب كف بكف يا حاج. وتعالى نشوف ارقام الاهلي في الايجيبشن ليج 2024.